مرحبا. كل واحد مختلف وعباله انه يعبر عن المشاكل اللي عم تبرقوا معه، بيقدر يعبر من خلال دقيقة تصوير بيبعث لنا اياها، على شرط انه يكون عنده الحل. ناطرينكم. انا بال jury جورج خباز.